السلام عليكم. فيديو جديد ونهار جديد كالعادة مع اختكم حليمة. اليوم غادي نوجد معكم غير الفطور، ونتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم. الى عجبكم الفيديو تفاعلوا مع الفيديو وديروا ال partage وتفاعلوا معاه، الله يجزيكم بالخير. محتاجه لهذه القناة، محتاجه الدعم ديالكم. صراحة قال اليوم غنقول لكم شنو درت وفين مشيت. اليوم مشيت عند الطبيبة، حيدت الخيط من فمي حيتاش كانت عندي، كي شفتوا ديك المرة كنت قلت لكم راه كانت عندي واحد l'abcès، والحمد لله كنت خايفة الصراحة، والله الا كنت خايفة، ولكن سبحان الله هاد الطبيبة عندنا كنمشي يدها زوينة وحتى التعامل ديالها زوين. المهم الحمد لله على كل حال، والله الا كنت خايفة بزاف ولكن الحمد لله. المهم نشارك معكم فطورنا اليوم. درت هاد الفخيضات ديال بيبي، صراحة كيجيو زوينين في الطاجين. درت القوام كامل، البصله والربيع وهذا غير الثومه اللي ما درتهاش بلاصتهما كندير الزعتر، كنحكو بين يديا، كيجي زوين، كتجي ديك النسمه في الزعتر في الطاجين زوينة بزاف ديال الزعتر. درت غير جلبانه وواحد البطيطه حيت غادي ندير الطاجين الفطور، ما بغيتوش يبقى ضايع ليا، فهمتوني. درتها شوية على قد الحال وصافي، واحد شوية ديال الزيتون كيف كيبان لكم، وهذا الشيء اللي عطا الله. ونتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم هذا الفيديو. المهم غير تبعوه حتى الاخر، فيه بزاف ما يدار. المهم هاد الطويجين ديالنا غادي نسد عليه ونخليه يطيب، وغندوز نحضر معكم واحد الكريمة اللي ديال الحسابيت، بغيت نعمر بها الكيش حلوين. برزتني ادم، ماما ماما عافاك ديرنا الكيش حلو، ديرنا ماما الكيش حلو. ايه والحمد لله كل حاجة باجلها والله العظيم. الا رمضان والمصروف والخدمة ما كايناش، حق ربي لا زعما غير الانسان كيخرج شوية وصافي، هذا ما كان. وراكم عارفين رمضان كيكون فيه المصروف بزاف. المهم كي شفتوا معايا درت نص لتر ديال الليمون، درت sachet ديال ال flan ديال داك الازرق، ودرت ثلاثة بحال 2 معالق ونص ديال النشا والسنيده على حساب الذوق. المهم كيف كيبان لكم كنحرك مزيان باش الخليط باش ما يتحركش ليا النشا مع سميتو. كنحرك مزيان ما كنحيدش يدي حتى كطيب، يعني كتختار la sauce. كيف كيبان لكم هانتوما غادي تشوفوا معايا كيفاش كتولي عقدات. شوفوا كيف جات، صراحة زوينة، وداك le goût ديال الليمون كيجي زوين، كيجي بنين. وهذا هو الكيش ديالنا الحلو، كنت تقديتهم شحال هذا من واحد المخبزه عندنا في البام. كدير داكشي زوين، وهذا الكيش اللي كدير زوين هشيش لدرجة انه شفتوا معايا واحد الوحيدة راها مهرسه، هشيش بزاف بزاف. وغادي نعمرهم كاملين وباش نديرهم في الثلاجة يبردوا، باش من بعد ملي تبرد معنا هاد سميتو غادي نخلط الكريمة السائلة، نسمها بواحد شوية ديال الحامض والسكر glacé، وغادي نفند وغادي نعمر بها، نكمل بها هاد الحشوه ديالنا ملي يبردوا لينا هاد la tarte هادو ديال les quiches ان شاء الله. المهم بقاو مع الفيديو باش تشوفوا بزاف ديال الحوايج. نتمنى نكون خفيفة على قلوبكم وكنشرح لكم يعني مزيان، نتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. المهم جبت في هاد الكاسرونه شوية ديال الماء، غادي نشارك معكم واحد العصير اللي هو زوين بزاف. غادي نسلق خيزو، قطعته دويورات حيت ما غاديش نطيبو كامل، غادي نطيبو غير نص طيبة. صراحة كيجي هاد العصير زوين. وغادي ندير معكم واحد الحشوه مسمنات بالشحمه كيجيو زوينين. طحنت الشحمه مع سميتو مع البصله في ال hachoir، وحكيت شوية ديال الخيزو حتى هوايا، حكيته بالحكاكه شوية مغليظ ما رقيق، كيجي زوين بزاف في المسمن. صراحة كيجيو دوك المسمنات يا ربي مقرمشين وكيجيو زوينين. وبغيت نشارك معكم فطوري البسيط، نتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم. مع شي يومين هادي ما حطيتش لكم الفيديو وغير ما ساليتش وصافي. قطعت شوية ديال الربيعي بين يديا، اختكم راه عرفتي مشى الحال فات العصر، ويلا رديت الطاجين ورديت سميتو يزرب زرب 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 صراحة تقال. ايوا معليش الحمد لله. المهم الواحد هو الصلاة ما يفرطش فيها، قيام الليل ما يفرطش فيه، حيت هذا الشهر ديال العبادة واخا كنتشهاو. المهم هذه هي la sauce ديالنا بالشحمه والبصله وشوية الخيزو اللي درت اللي طيبت. وها هي الكريمة ديالنا بردات، وغادي ندير نعمرها من الفوق بالكريمه ديك السائلة. كيف قلت لكم راه درت فيها شوية بحال معلقه ديال الحامض، معلقه كبيرة. وطربتها بالطراب مزيان تطلعات، ودرتها في هاد ال poche. وهنا كنعمر في la tarte ديالنا، وغادي ندير عليها واحد سميتو واحد ال sirop ديال النكهة ديال الفراوله، كيجي زوين كيبنن هاد الكريمة هادي صراحة زوين بزاف، كيحماقوا عليه وليداتنا بالاخص ادم. انا راه برزتني بزاف والله الا قلت لي يلاه حنا ناكلو معاك، حنا نديرو حنا الكيش وناكلو معاك. صراحة جا زوين بزاف، جا بنين بنين، حيت بالليمون وبالحامض ما درتش النكهات، درت غير الحامض عصرت شوية. المهم غندوز معكم، شفتوا معايا خيزو هو طاب، غنطحنو بالماء باش سلقته، ودرت واحد 3 ديال البنانات وواحد واحد جوج ليمونات مع حامضه عصرتهم، ودرت شوية د العسل. هاد العسل رانا شاركته معكم شحال هذا، هو باش كندير انا العصير، ما كنديرش السكر صراحة مع فيه العشوب، هو باش كنحلي العصير كامل. شوفوا العصير كيف جا، راه طحنته جا خاتر، جا يا سلام صراحة، كيجي زوين وكيجي لذيذ وبنين. نتمنى يعجبكم وخفيف صراحة، ما كيتقلش. المهم كيف كتشوفوا معايا وخاتر، شوفوا تبارك الله كيف جا، يا سلام صراحة كويس، ومعنا صايمه تشهيتو. ايوا معليش. المهم غندوز معكم غنورق المسمنات دياولي. كيف كتشوفوا معايا العجينة، صراحة هاد العجانه اختي راه نفعاتني في دار رمضان، والله القسم الا نفعاتني صراحة. ما تنوضش ندير الفطور بكري حتى كيف يودن العصر، كنصلي العصر عادة كندخل الكوزينة. المهم ملي كندخل الكوزينة رانا كنبدا طا طا طا، زعما ما كنزكاش. كان خوا ليا التليفون من charge، ما صورتش معاكم كيفاش عمرت. المهم راه كلشي تبارك الله كيعرف يعمر مسيمنات. وهاد ال plaque هادي صراحة راه نفعاتني بزاف بزاف، يعني فاش تبقاي طيبة وحده بوحده كتلوحي 4 المسيمنات كبارين كتهناي. ولكن صراحة عرفتي راه كطيبو مزيان، ما كتحرقش المسمن، وكيجي يا ربي مقرمش، كيجي زوين زوين بزاف. عمرتهم بهذيك الحشوه اللي درت، وورقتهم بالزبده، حيت الزبدة كتسرع المسمن. ما درتش لا خمارة لا دقيق لا حتى شي حاجة، ورقتهم غير بالزبده وعمرتهم بهذيك الحشوه. صراحة عرفتوا كيجيو بنان وكيجيو لذاذ، حيت حتى الهريسه اللي كنديرو في الحشوه حتى هي كتبنن لينا ديك la sauce اللي باش عمرنا المسمنات. صراحة كيحماقوا عليهم وليداتي، عزيز عليهم هاد المسمن ملي كنصايبو ليهم. ولكن قبل ما نشري ال plaque كانت كنطيبو غير في المقله، ولكن دابا ملي شريت ال plaque غادي نبرع وليداتي مسمن. صراحة كيجي زوين. كيف كتشوفوا معايا انا كنطيب في هاد المسمنات، المغرب قرب يأذن، عرفتوا عيطت غير لوليدات قلت لهم يلا زيدوا كل واحد يهز حاجة مزيان، العوين في الدار والله العظيم تا هما نسخروهم شوية يتحركوا، ماشي عيب راه العمل عباده. هو كي هذاك كيبقاو انا عيان، انا ضرني راسي، انا ما تنقول لهم يلاه هزوا زيدوا عاونوني، في راه قريب الاذان ياذن صافي. تما عا كيشوفوا الاذان غيأذن تيبدا كل واحد شنو كيدي. ايوا معليش المسيمنات ديالنا هما كيطيبوا، راه كيف قلت لكم كطيبوا على خاطر خاطرو، وما كيجيو ما محروقين ما حتى شي حاجة، كيجيو مقرمشين وبنان ولذاذ صراحة تقال. المهم هذه هي الطبيله ديال اختكم حليمة كالعادة. الى عجبكم الفيديو تفاعلوا معاه باش يبقى يوصلكم ديما الجديد، وبصحه فطوركم وبصحه شهيواتكم، وتبارك الله راه المغربيات كلهم حادقات. يلا بسلامه عليكم، الفيديو الجاي تفاعلوا معاه.